هذا المغلف كله باغي يدير العارضة وباغي يشهد بالحق، ولكن ما كاينش اللي يتقبل لي الحق. انا كنطلب منكم تقولوا لي الحق وتبينوا لي الحق، الله يستركم. راه تشويت في ولدي، ما داير ما قاتل ما والو، اللي قاتل راه باين، واللي عاطي الفلوس راه عاطي، واللي عطاو الفلوس قدامنا البارح. وولدي خرج ب 15 عام وهما خرجوا براءه. بغاو يتهموا ليا بروح، واللي مول الروح راه كاين في ال dossier وكاين في المحضر وكاين في كل شيء، والناس شاهدين بلا ولدي مظلوم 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 مظلوم. ما كانش، كان في ال terrain، والدراري في درب غلف الجوطيه كلهم شاهدين بلا كان معاهم في وجده. فاش غادي ياخذ البطولة الراجل في الاخر جاو يلاه جا هو، جا عندي انا، طلع ليا، جا عند مرته يشوفها، وهو رجع. ملي مشى قال لي انا غنمشي للجوطيه نخدم خدمتي. ملي عيط عليه التعيطه الاولى قال لي انا في الجوطيه، التعيطه الثانية عيطوا عليا البوليس قالوا لي ها هو معنا هنايا. مشيت عند البوليس قال لي حنا غادي نحققوا معاك. قلت له كيفاش غتحقق معاه؟ قال لي غنحققوا معاه، عارف شي حاجة ساهله. ملي الغد جيت نسول قالوا لي راه روح، الروح مولاها راه باين، ما كانش ما حاضرش، غير انتقام، بغا ينتقموا منه علاش يتزوج ويولد ويخلوا ولده مشرد دابا ويخلوا مرته مشرده. وها هي غتشوفوها حالتها، ماشي غنشكى عليكم ولا شي حاجة. شنو بينهم وبينهم شي والو، غير الحسد اللي في درب غلف. علاش هما كيبيعوا الحشيش وما بغاش يبيع منه. قال لهم انا كنخدم خدمتي وكنخدم بدراعي باش نكبر ولدي بالحلال، ما باغي ندير لا حرام لا والو. هما قالوا لي ما بغيتيش دير حنا غندير لك motif نصيدوك معانا. جابوهم البوليس ولكن فاصلوا عليه بالفلوس اسيدي. اش قالوا هما البوليس؟ قالوا لي فاصلوا بالفلوس وغطاو على الملف. جاي داك الدري من ال terrain قال لك كان جاي هو وصاحبه منير المنصوري، ضاربوا بركو كيضربوا فيه داكشي. في الاخر خاد ليه سفيان التليفون وبرك كيضرب فيه بالسبرديه بحال هكا برجلو. ياسين المصدر برك كيضرب فيه بونيه بحال هكا على الدراع. ولدي كان في ال terrain، كنقسم فمي بالله، والله ما كان معاهم ولا حاضر معاهم، كنقسم فمي بالله الا كان في ال terrain. 15 عام سيدي، 15 عام ثقيلة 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 ثقيلة، والجهد الى جهد الله، لا اللي يحن ولا اللي يدير والو، ربي اللي عالم علينا. نطلبوا يبين لينا الحق ويخرج ليا ولدي براءه، بغيت ربي يبين لي الحق ويخرج ليا براءه. هذا هو اللي كنتمنى وكنطلب باش الناس يوقفوا معايا والحباب يوقفوا معايا. انا بغيت غير ولدي يخرج براءه ويكون الخير ان شاء الله للجميع. الله يستركم. كنشكر سيدنا الله يخليك لينا والله يعزه والله يحفظ ليه وليداته والله ينصرو على الحق والله يبين لينا الحق. يا ربي يا ربي يحفظك والله يخليك ديما الفوق الفوق. يا ربي ينصرك، يا ربي ينصرك على الحق.